السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد على قناتي وقناتكم ام انصاف معاذ. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يكون في الحسن ديال الظن ديالكم. ولا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساونيش ب les likes ديالكم وبال partage وبواحد ال abonné الا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ديالي. المهم البنات، انا عارفه راسي غبرت عليكم بزاف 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 بزاف، ولكن للظروف احكام كما تنقول لكم دائما. والله ما كرهت، راه هاد الجلسة هذه اللي راني جالسة معكم دابا راه كنظن انني شي شهرين اولا 3 شهور ما صورتش معكم بحال هكايا، ندير الكاميرا قدامي ونجلس ونهضر ونتحادث معكم. لهذا عفوا، قررت اليوم باش نحيي القناة ديالي شوية ونحيي البيع والشراء معكم وتكتشفوا نتوما الجديد وداكشي كاع اللي كاين البنات. المهم نتوما عارفين دازت عليا ظروف وتوفى ليا با سيدي وبزاف د الحوايج. كان اب روحي البنات، كانت المعزه ديالو والحب ديالو ليا ولا لينا ولا انا كما كنبغيه انا ولا كما كيبغينا هو، فراه قسما بالله الا اكثر من الوالد اللي ولدني انا، الله يرحمه حتى هو. صراحة اثر فينا و ما كناش صراحة عوالين عليه هذا الصيف، ولكن الله يرحمه ان شاء الله ويوسع عليه ويجعل مثواه الجنة يا سيدي ربي، ويرحم موتى المسلمين كاملين، ودعواتكم بالرحمة والمغفرة لجميع موتى المسلمين يا البنات. المهم انا دابا غنشارك معكم واحد الطلبيه ديال واحد الاخت ديال الملاحف، ومن هانيت غادي نوريكم الجديد اللي كاين دابا في السوق، يعني اللي دابا tendance. نتوما عارفين الملاحف كل مرة كيتخرج زواقه. المهم باش ما نطولش عليكم في الكلام وتقولوا سلوى كطول الهضره، غادي نبداو بسم الله على بركة الله. اول ملحف عندنا البنات هو هذا الموف. شوفوا، انا بعدا كنحماق على شي حاجة سميتها الموف، وهذا بالضبط هذا اللوين هذا حمقني حمقني. عشان حمقني راه واحد اللون ما غاديش يبان لكم الصراحة مزيان، راه واحد الموف ديالو خطيرة البنات. شوفوا، وداير فيه الزواقه هكا، هاد الزواقه كبيرة كتجي في الوسط، ومن الجناب البنات كيجي هكا مرشوش خفيف. المهم هذا غزال البنات، وهذه راها زواقه جديدة يلاه خارجه، يلاه خرجت البنات هاد السيمانة هذه. كذلك البنات هاد الزواقه هذه حتى هي يلاه خارجه. كل زواقه كنوريها لكم البنات راه فيها التلوينه ديالها. شوفوا البنات هذا الا فصلناه كيفاش غادي يجي، غادي يجي رائع ما نقولش لكم. ها هو هذا البنات، شفتوا؟ ها هو هذه الطلبيه ديال واحد الزبونه ديالي، واللي بغات تشوف الالوان ديال هذا الشيء ولا تشوف السلعة جديدة ولا تشوف ما اكثر اللي ما نقدرش انا ندوزكم في الفيديو باش ما يجيكمش طويل، ما عليكم غير تواصلوا بهذا الرقم هذا اللي كتشوفوا اسفل الشاشة ومرحبا بكم، راني كنجاوب appel وكنجاوب واتساب. شوفوا معايا البنات هذا الملحف هذا، شوف كيفاش كيجي البنات. كيجي اول حاجة البنات كيجي عصري، هانتوما، يعني ديري به تاكسي واد الخروج، ديري به قفيطين، ديري به جليلبه. شوفوا البنات رائع رائع رائع، فن وال qualité خلاص ما نقولش لكم، دائما كما كنقول لكم الجوده. الثوب البنات غليظ، الثوب ما كيبينش. شوفوا البنات الثوب ما كيبينش، الثوب غليظ ما شاء الله، ولون كاين ستيك في لون كاين البنات. هذا حتى هو كامل كيجي simple على هذا الشكل هذا. شوفوا البنات كيجي غزال ما شاء الله. شوفوا هذا turquoise البنات، كيجي فن هذا اللوين. انا كيبان لكم هنا باقي في الشاشة شويبي، ولكن هو راه ماشي شيبي، راه turquoise زوينة البنات. كذلك البنات عندنا هذا ال pistache، الناس اللي اولا العشاق ديال ال pistache. شوفوا البنات هذا ال pistache كيفاش داير غزال مع ال marron، كيجي البنات انيق وكيجي زوين. شوفوا ما شاء الله البنات كيجي غزال. بالنسبة للعبارات باش هكا ما نتفادى التساؤلات بزاف les commentaires، راه 4 متر ونص حتى 4 متر و40 على حسب كل ملحف كيكون فيه 4 متر ونص، وكاين الملحف اللي تيكون فيه 4 متر و40 على متر ونص في العرض. صافي، التوصيل راه متوفر لجميع المدن المغربية، وحاليا راه كاين ال solde البنات، كاين promotion، كاين التوصيل مجاني لمدة اسبوع. هادشي اللي كاين البنات، اللي بغات شي حاجة دوز الواتساب. ها انتم كاينه هذه البنات ديال شانيل، حتى هي فنه وفيها جميع الالوان ديالها، اللون اللي طيح لكم في البال فغتلقاوه في هذه الزواقه هذه. كذلك البنات كاين هذا. المهم بالنسبة لهاد الطلبيه كانت من اختياري، اغلبية السلعة كانت من اختياري، وشي سلعه كانت من اختيار الزبونه ديالي. بحال دابا هذا اختارته الزبونه. المهم هادشي اللي دوزت معكم كامل كان من اختياري انا، هادشي اللي دوزت معكم كامل كان من اختياري. السيدة واقيلا يلاه ثلاثة اللي اختارت هي بالذوق ديالها، منه هذا بالذوق ديال السيدة، ها هو هذا تيجي زوين. منه هاد ال bleu marine ديالو مع الصفر حتى هو كيجي رائع. شوفوا البنات، كيجي كله هكاك، كيجي غزال. شوفوا la qualité ديالو كيفاش دايره، نازله البنات وغليظ. هذا البنات من الذوق ديالي انا. شوفوا البنات هذا الكحل كيفاش كيجي، عرفتوا؟ هذا البنات غادي يجي واحد البيجامه اللي كتعرف تخيط غتخرج من هاد الذهبية البنات. هذا الكحل ومضروب، ماشي هذا راه ماشي الاحمر، هذا راه ياجوري. هذا اللون اللي كيبان لكم هنايا راه ياجوري البنات مع blanc cassé. عرفتوا؟ خطير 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 ديال بصح. هذا حتى هو من الاختيار ديال السيده. هذا ال rose indien البنات، ماشي الاحمر وماشي ال rose مفتوح، هذا ال rose indien. ها هو البنات، هذا ال rose indien حتى هو زوين البنات وغزال. شوفوا، المهم بالنسبة للسيدة هذه هي الطلبيه اللي كانت عندها هذا النهار هذا، وكنت كنجمعها. والله القسم البنات انا غندي لكم دابا تشوفوا الكارطونات، يعني راني مكوليه العيالات les colis ديالهم وبغيت نكولي لها. وقسما بالله الا بعدا déjà كوليت. لا بالنسبة للبنات اللي كانوا باغيين الحصة حتى هي كان فيها promotion. في التحاميل ديال الاعشاب والدروه ديال الجمل كانوا فيهم promotion. المهم هاد السيمانة كان promotion خطير بالنسبة للتاجرات اللي خدامين معايا، وكذلك في الملاح كما قلت لكم. المهم وكوليت حتى كوليت وبقات لي هاد الكوليه، وانا نتفكر على قلت علاش لا ما غاديش ندير فيديو. حدي يلاه داخله من الزنقة ولابسه الحوايج، خليني نيت ندير فيديو. والله القسم ما حيدتش كاع حوايجي وجيت ندير بعدا فيديو، عاد نمشي نكمل الكوليات الاخرين، حيت الزوج ديالي كيعاونني الصراحة في les colis هكا، مرة هو مرة livreur، مرة كل مرة على حسب الوقت وعلى حسب يعني المكان فين كنكون كنكولي. صافي البنات، ايوا هادشي اللي كان. كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم وما نجي يعني خفيفة ظريفة على قلوبكم كما تنقولوا. وما تنساونيش من التشجيعات ديالكم، والله حتى التشجيعات ديالكم راه تيكونوا سند ليا وتيعطوني باش انني نزيد نحط لكم فيديوهات. ولكن دابا حاليا انا كنوعدكم، ووعد الحر دين عليه، انا كنوعدكم من هذا النهار هذا غادي نبقى ننزل لكم فيديوهات le maximum، على الاقل نهار نهار لا، واخا الخدمة وداكشي، ولكن على الاقل غادي ندير لكم شي فيديو اللي هو مفيد وشي فيديو فين ما نغبرش عليكم. راه غير الظروف ديال الموت ديال الاب ديالي هو اللي خلاني زعما غبرت شوية على الساحه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، التوصيل متوفر لجميع المدن المغربية وحتى خارج المغرب راه كاين الارسال البنات. هادشي اللي كان. اللي بغات تستافد من ال promotion راه كلشي كاين، منتوجات ديال الزيادة في الوزن، منتوجات التجميل، وكذلك الملاحف، العطور، البخور، نيدو، اتاي، اي حاجة من هذا القبيل هذا اللي متوفر في الصحراء فراه تديروا سلوى. يعني هادشي اللي كان البنات. كانت معكم ام انصاف معاذ، والى اللقاء الى فيديو اخر باذن الله، ومع السلامه.